افترض ال التيشيرت بتاعك او البلوزه اي حاجه الزرار اتفتح، فطبعا احنا عارفين مكان الزرار او معلمين مكان الزرار. هنفترض ان هو النقطه دي المكان اللي ايه هركب فيه الزرار. امسك كده القماش بتاعي واجي بالابره بتاعتي وادخل على المكان اللي انا علمت فيه خلاص، واجي امسك الزرار بتاعي. الزرار بتاعي بقى ايا كان فتحه فتحتين اربع فتحات هتعامل معايا. بص هاجي اخش الفتحه من الفتحات بتاعه الزرار كده، واجي اروح نازله في الفتحه الثانيه تمام، واجي اروح داخله على العلامه اللي انا واخداها كده اهو، واجي اروح اسحب الزرار بتاعي بالراحه خالص كده. انا كده حطيته مكان العلامه اللي انا عملتها، وابتدي ان انا ادخل في الفتحات بتاعته عشان اثبت الزرار وما يتقطعش مني تاني. بصوا هفضل كده بالراحه خالص كده من ورا كده في الفتحه بتاعت الزرار، هفضل طالعه نازله كده لحد ما احس ان هو ايه خلاص ثبت وبقى ايه بقى جامد معايا تمام، وهثبته من ورا واقص الخيط بتاعي يبقى بالمنظر ده كده.